أهلا وسهلا جماعة، أنا جون. ما أريد أي حاجز بيناتنا، قصدي حاجز من وراء اللغة. إيش قد أحب أحكي وياكم وأسوي فيديوهات عن مواضيع مهم. اختصاصي البناء السلام، يعني أشتغل حتى واحد يفهم الآخ أكثر وما يكون حلقة ارتياب بين ناس وناس. عرفت شلون؟ بس مشكلتي لحد الآن ما تعلمت فصحى ولا عيب، ما أكتب ولا أقرأ، فأخلي الفصحى يعني الكلمات مكتوب على الفيديوهات كلش غلط. فأحتاج إنه تساعدوني تتأكدون إنه هذه الترجمة تكون صحيح. أريد أشكر خاصة 5 أشخاص ساعدوني هواية بالترجمة مع الفيديو عن النون فايلنس. اسمهم عمر والي، فاتن حناني، مهند الحدد، سحيب الكمال، وميرا عدنان. أشكركم هواية على المساعدة. يوتيوب عنده برنامج اسمه Community Contributions، تقدرون تخلون الترجمة على الفيديو مباشرة. يعني لازم عندك اكاونت مال جوجل أو يوتيوب حتى تسجل وتستخدم هذا شو اسمه. تروح للسيتنجز، بعدين subtitles و add subtitles، تختار لغة، تقدر تختار عربي، إذا ما موجود تقدر تكتب هنا. وهذا الترجم، هذا الكلمات كل شيء أقول بالإنجليزي الترجمة يطلع هنا. تقدر تكتب الترجمة صحيح هنا للكل، وبالهالقسم تقدر تسوي الكلمات أقصر لو أطول، لو تتحركها حتى تكون تطابق ويا الحكي. ويلا تروح تسوي الفيديو كله. كلش صعب علي، بس انتو أشطر مني بهواية فمو مشكلة. إذا ما تخلص بنفس الوقت، يعني تريد توقف وترجع تقدر وما تخسر الشغل. إذا تريد إنه كلنا نعرف منو سوى هالترجمة، سوي كليك هنا. وإذا أنتي فد مترجمة فظيعة وتردين تسوين مو بس الحكي بس هم العنوان والوصف، تروحين هنا وين العنوان والوصف، وأكو أوتو ترانسليت حتى يعني تكون مساعدة شوية، بس غلط طبعا لأن صناعي. تسوين حتى الترجمة صحيح، ومن كل شيء خلصان تسوين سبميت وخلاص. لازم أني بالصفحة مالتي لازم أقبل الترجمة قبل ما يطلع. يوتيوب راح يكتب أكثر 4 أو 5 أشخاص إنه سووا الأكثر ترجمة بنفس الفيديو. شكرا جزيلا للكل. إن شاء الله بالمستقبل تقدرون تفهمون كل الفيديوهات تسوي لكم حتى نحكي عن مواضيع مهم. زين، يلا باي. هلو.